تريد تدخل سيرفر كريزي كرافت للجوال؟ تابع المقطع من البداية للنهاية. نزل مقطع حسن وقال: هذا الفيديو اخيرا دخلت بسيرفر يا جماعة. وبدأوا المتابعين يعلقون يردون يدخلون السيرفر. سويت لكم مقطع حتى تعرفون شلون تدخلون السيرفر. اول بداية اقول تفاصيل السيرفر، هسه نبلش اقول لكم شلون تدخلون السيرفر. قوانين جدا بسيطة. اولا لازم تكون عندك قناة من ال10 متابعين فوق، هاي جدا سهلة. ثانيا لازم ماينكرافت اللي عندك اصدارها 1.20. ثالثا لازم تكون متفاعل. رابعا لازم يكون عندك مازنجر. اذا تقدر تطبق الشروط اكتب تم وحط رابط صفحتك بالتعاليق وبس. واعتذر منكم لان الفيديو قصير، بس باكر راح انزلكم مقطع على مود البيت اللي بنيته بالسيرفر. اتمنى يعجبكم مقطع، بس بعد السلامة. subscribe يا غليم.